لك كأنك باذنجان هذا المصري، اسكت. وانت لابس اسود طالع ما تضحك. اخوان بلغوا عليهم والله تنمر، وداعت امي اذا ما ينحضرون يا ويلهم، بلغوا. ليش ملاك؟ ليش؟ معطل مال البيت شنو ما؟ ما تضحك. ملاك بالاحتياط انا فاتح. بلغوا عليه حتى ينحضر هو الاحتياط. انا ما عندي احتياطي. اخوان تنمر والله. انا إيه ملاك. ها طلعت كان شليفه بسمائيه. شريان. احكي هذا، احكي احكي. تضيف لنا كيلو. لا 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 امريكا لا. ما إن شاء بس على الله نعود، إن شاء هذا. الله.